السلام عليكم. تعلم اللغة اليونانية مع ياسر. درس جديد. درس اليوم هي نظرة سريعة عن الحروف الصوتية اليونانية. طبعا الحروف الصوتية اليونانية مثل ما عم تشوف هن 7 أحرف، وسهلات كتير ونفس الوقت صعبات حسب إنسان ومرحلته بتبين معه كيف شلون. الحروف الصوتية هي حرف ألفا، إبسيلون، أوميكرون، أوميغا، يوتا، إيتا، إبسيلون. هدول الحروف إن اسمهم حروف الصوتية. اللفظ يعني بتتغير. هلأ إذا أقول ألفا بنقول الإبسيلون نقول الأوميكرون نقول الأوميغا نقول اليوتا نقول والإيتا كمان نقول والإبسيلون كمان نقول هي تشبه بعض هدول الثلاثة آخر شي، لكن في الكتابة تختلف. بنبلش كمان نعمل إعادة. إيه أو أو إي إي. مثلا الأول كان كاتب اسم أحمد. أحمد نقول أحمد. أحمد. شفتوا شلون عم تنفصل الألفا، الحرف الصوت الأول الأولى أحمد. الثانية هي إيدوشي. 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 شفتوا هداك هذا والثالث أوتان. أوتان. أوتان يعني تلفظ والثالث والرابع هي الأوميغا، نقول أورا. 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 الأوميكرون والأوميغا تشبه التاف المربوطة والتاف المفتوحة العربية. التاف المربوطة هي تا، والمربوطة هي مسكرة. نفس الشيء، نفس الفكرة هون هي، بس هون بتختلف الصوت يعني النبرة. فهمتوا علي؟ اليوتا نقول إيسوس. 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 والتاني والآخر شيء لسه في واحد تاني نسيان راح أكتبه. إيبارخي. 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 وفي الإيتا ما كتبناه، عفوا، خلينا نعمل فراغ. إيتا مثلا إذا بنقول إيتاني. إيتاني. تمام. نعمل إعادة. إيه أو أو إي إي إي. نبلش. أحمد. هاي حرف ألفا. أحمد. الحرف الثاني هي الإبسيلون. إيدوشي. إيدوشي. إيدوشي معنى أعطاها، يعني هو أعطاه. أوتان. أوتان. شفتوا يعني عندما. الرابعة أورا. أورا. هي الأو المفتوحة بنقول عليه، يعني الأوميغا. شفتوا حتى من تحت كتابته يعني مو مسكر، في حد فيه شو اسمه، فيه فراغ، يعني إنه الأو يعني عم بتنفس هواء، يعني كأني إنها مفتوحة. فهمت علي؟ فمشان هيك حتى بالكتابة مبينين يعني الأوميغا. اليوتا. إيسوس. إيسوس. إيسوس يعني ربما، تقريبا يعني ربما، يعني مثل نقول ربما. الإيتا. إيتاني. شفتوا لتحت كتير، يعني تقيلة. إيتاني. إيتاني. والأخيرة إبسيلون. إبارخي.
إيباركي. شفتوا بين الفرق بين الإيتا والإبسلون؟ الإيتا نقول إي، والإبسلون نقول إي. شفتوا؟ إي إي. إي يعني إيتا، إي يعني إبسلون، واليوتا يعني إي. في فرق كتير. اللي بيجتهد باللغة بيوصل هي يعني حروف صوتية شوي صعبة كتير، بس هن كاتبينها الحروف الصوتية يعني استخدامها كتير مهمة في الغراماتيكي، يعني في النحو. فهمتوا علي؟ يعني أكتر استخدامها هنيك صايرة، وهون كمان صايرة. يعني الصوتي، يعني واحد لازم ينتبه لما بيحكي. مثلا لما بيقول تي أوريني، تي أوريني، شفتوا؟ يعني إيش قد الساعة؟ معروف أنت عم بسمع كلمة أو، ما عم بسمع كلمة أو. مثلا ما بصير تقول تي أوريني، تي أوريني. بصير، بس بتحسها إنه عم تحكيها بالشو اسمه بالأوميكرون. فهاي الفكرة الحروف الصوتية. بالتوفيق للجميع، والسلام عليكم.